ليست مشاهد مجتزأة من فيلم عن الزومبي، وليست من شوارع إحدى دول العالم الثالث. هنا شارع كنسينغتون في فيلادلفيا، خامس أكبر المدن الأمريكية في عدد السكان، وهذا هو الجانب المظلم الذي لا تدركه الأبصار في أفلام هوليوود البراقة. حركات غريبة لا إرادية، خطوات متثاقلة، اختلال للتوازن، انفصال عن الواقع. فهؤلاء المدمنون المشردون في شوارع الولاية تحت تأثير جرعة من مخدر ترانك أو ما يعرف بمخدر الزومبي. الترانك واحد من أخطر أنواع المخدرات، يتفشى في 48 ولاية من أصل 50. هو مزيج من مادة الزلازين التي تستخدم لتهدئة الحيوانات الضخمة كالخيول، يخلط مع مادة الفنتانيل التي يفوق تأثيرها الهيروين 30 مرة. أما أعراضه فتبدأ بضيق في التنفس ووقف إمدادات الدم وتعفن في طبقات الجلد قد تصل إلى بتر الأطراف. كل 5 دقائق يموت أمريكي بجرعة زائدة بحسب المعهد الوطني لمكافحة المخدرات في البلاد، فعدد الوفيات العام الماضي تخطى حاجز 100,000 وفاة. أرض الأحلام، بلد الحريات وجنة الفرص. من بعيد هكذا ينظر البعض إلى أمريكا، ولكن كلما اقتربنا إلى واقعها اتضحت الرؤية لتظهر المثالية الأمريكية تمثالا من حجر. فواشنطن التي أدمنت الموبقات في سياستها الخارجية تواجه تحديات داخلية مصيرية تنهش جسدها وتدفع بها نحو الانهيار، نحو خاتمة مأساوية عند قارعة التاريخ.